زبدي، زر، ملح، بامكن، باقي مشروم. الحين نطبخ. السلام عليكم وحياكم الله في حلقة جديدة من الطابق الخامس. اليوم حلقة لكم مثل ما انتم طلبتوا، فهذه ما يطلبه الجائعون اثنين. في لايف سابق كنا قاعد نشتغل نسوي بعض الصوصات، وفي بعض المشاهدين طلبوا ان نسوي شوربة بامكن وطلبوا ان نسوي شوربة مشروم، فقلنا ليش ما ندمجهم مع بعض ونسويهم في حلقة واحدة. شنو الشوربة؟ الشوربة مكونات مع ماي وسائل، يا مطحون يا هي بتكون تشانكي قطع. اذا نبي نسوي شوربه لازم نتحكم في الماي قبل لا نفكر في المكونات الموجوده، فلازم ننكه الماي. فبسوي مرقه خضره بسبب ان انا بسوي شوربه مشروم، بسوي شوربه بامكن، فهذه بسوي مرقه خضره. فعندي ماي، فبصب الماي بطرس لي الجدر. شغلنا النار على الماي. الحين ما علينا نحط الا ورق غار، بنحط فلفل اسود صحيح، بنحط كرفس، بنحط اليزر، بنحط زعتر. اذا عندكم قصاص بصل حطوه، عندكم بقل حطوه. نبي بس ننكه الماي قبل لا نبتدي الشوربه. بنخليه على النار حق 25 دقيقة. عقب 25 دقيقة بيكون عندنا جاهز. انا مجهز لكم هني مرقات خضراء، بتشوفون لونها، شوفوا لونها اخضر حلو، ريحته وايد حلوة. هاي عندي من احلى الروايح اللي عندي في المطبخ. ما علي اني انا صفيت الخضرة والبهارات اللي موجود، وعندي ماي صافي منكه وحلو. الحين اي شيء بحطه عشان اسوي شوربه بيكون لذيذ، وانا تقريبا خلصت 90% من اي شوربه بسويها. حق البامكن او القرع في انواع وايد عندنا. انا عاده حق هذه الشوربه احب استخدم هذه النوعيه اللي تشوفونها الطواليه، هاي يسمونها باتر نات سكواش، بعد هي نوع من انواع البامكن. ليش استخدم ذي النوع؟ لانه طعمه حالي في حلا، وهاي الطعم اللي انا داوره في البامكن سوب. الحين مثل ما شفتوا نظفنا البامكن، صار فيها تجويف. هذه التجويف انا بحط فيه ثوم عقب شوي، بس قبل لا احط الثوم باخذ السكين وبس بسوي لها خطوط في الباترنت سكواش هني كذي. حطيت عليها تقريبا هني قفشتين زيت زيتون. بعد الزيت بحط اغصان التايم، وبحط الروزماري اللي هو اكليل الجبل، وبحط فيها ثوم. بوديها على الفرن درجة حرارة 180 درجة حق تقريبا نص ساعة. انا جهزت لكم هني واحدة ثانية اوريدي تشوفونها اكاهي. هذه محطوط فيها الثوم، محطوط فيها الروزماري، محطوط فيها التايم، واوريدي انطبخت في الفرن. بسبب الفرن تركز لون البامكن، هني لونها فاتح، هني لونها اغمج، وكثفنا الطعم، زيدنا الطعم. الاعشاب حطينا زياده فيها طعم. نقدر نسوي حتى نحط يزر في هذه المرحله اذا تبون تحطون بعد في الفرن، اذا تبون تغيرونه وتبون تعطونها لون برتقالي اكثر. واليزر ما بيبين طعمه، لان الحلا مالت اليزر مع حالات البامكن بتضيع الطعم، وما حد بيدري شنو السر اللي انتم حطيتوه في الوصفه. بس احنا اليوم ما بنحط يزر وبنمشي فيها. انا الاغصان اوريدي شلتها، والحين بس علي اخذ القفشه واقعد انظف، اشيلها من داخل. شوفوها القشر لين، شوفوا شلون لينه. واحطها بس عندي هني واجهزها. حطينا سوس بان على النار. الحين بنبتدي نسوي حمسه سريعه. ما علينا ناخذ بصل، هاي تقريبا قفشه، وهذه القفشه الثانيه، ومعاها شويه ثوم نقدر نروح على نص قفشه، وبنحط شويه زيت. ما نبي نغير لون البصل، بس نبي نخليه شوي يذبل، فالحرارة نقصرها ونخليه يطبخ. تقريبا يحتاج يمكن 30 ثانية بعد زيادة. هذه لون البصل اللي انا ابي شفاف. الحين باخذ البامكن اللي سويناه من قبل، ما علي الا انزله. ملعقة الطبخ اللي عندي بس بهرسه، بسبب ان احنا طابخينه اوريدي في الفرن، فكلش لين ما بيتعبنا في هذه المرحلة. الحين هرسنا البامكن اللي موجود عندنا هني في الحمسة. ما علينا الا بنضيف عليه
اللي هي المرقه اللي سويناها من قبل. المرقه بنحط عليها على حسب كثافه اللي احنا ندورها. عاده انا احط تقريبا ثلثين زياده فوق البامكن. من احط الماي ببتدي ارفع حراره الجدر لاعلى شيء. من يبتدي يغلي الجدر برد انزل الحراره عشان يبتدي الطعم يتكون عندنا اللي هو يسمونه السمرينج. تنزل درجه الحراره وتبتدي السوب يتكثف عندنا. بخليه الحين على النار تقريبا نص ساعه ل 45 دقيقه لين ينزل منسوب الماي الى الثلث ويبتدي يتكثف عندي الشوربه. انا ما ببهرها الحين الا عقب ما اطحنها اخر شيء. والحين بنبتدي شوربة المشروم. نفس حمسة البامكن بنبتدي شوية زيت، شوية ثوم، شوية بصل وبنحطه على النار. من يبتدي يصير شفاف مثل ما سوينا في الخطوة مع الشوربة القبلية بنبتدي نحط المشروم. هني المشروم مثل ما تشوفون انا قصصته كبار، شرايح كبار. احب المشروم انه يكون كبير، ما ابى اطحنها 100% اخر شيء، ابي يصير تشانكي في قطع كبار. البامكن سوب بطحنها كامل لين تصير ناعمه، بس هذه خيار بعد شخصي لكم انتم كيفكم شلون تبون تسوون الشوربه. بدا يصير شفاف عندي البصل ببتدي احط المشروم. بحط كميه كبيره من المشروم لان هي شوربه مشروم، والمشروم من احطه في الجدر بيبتدي يفقد الماي اللي فيه، فحطوا كميه تقريبا لراس الجدر. من يبتدي يذبل المشروم نقعد نحركه عشان يختلط مع الحامسه ونخليه بعد يذبل زياده. عقب 7 دقائق من حطينا المشروم بتشوفون انه نزل من فوق الجدر لي تقريبا ربع الجدر، بدا يطلع الماي اللي فيه وبدا يذبل. الحين طعم المشروم بدا يتكثف، بتشوفون انه في ماي في الجدر. هذه هو اهم شيء، تاكدوا ان هاي الماي ما ينشف. اذا ما، لان اذا نشف الماي خلاص راح طعم المشروم. فانا هني في ذي المرحله ببتدي احط الاعشاب اللي ابيها. عندي تايم، انا احب طعم التايم مع المشروم، بحطه مثل ما هو عشان بعدين اقدر اشيله. تبون تخلون تقدرون تخلونه، او يقولون ما بشيله تقدرون تقطفونه. بحطه مثل ما هو. بجيب المرقه اللي انا سويتها في بدايه الحلقه وبحط عليه الماي. حطيت كميه ماي لي تقريبا 3/4 الجدر. نفس الشيء بزيد حراره الماي لين يبتدي يغلي وبعدين بقصر عليه للسمرينج. الحين نزل عندنا منسوب الماي في شوربة البامكن تقريبا ربع الماي اللي حطيناه، فعلينا بس نطفيه وبنبتدي نطحنه ورا. اول ما نخلص طحانه بنرد نراجعه على النار وبنبهره ان شاء الله. اهم شيء وقت الطحان حاسبوا لان بتكون الشوربة وايد حارة، فحاسبوا انه ما يطشر عليكم الماي. اذا ما عندكم جهاز الخلاط ذي مال اليد، نطروا لين الشوربه تبرد عشان تحطونها مثلا في خلاط العصير او الفود بروسيسور، لان لو حطيتوها حاره في الفود بروسيسور بتذوب لكم البلاستيك اللي فيها. اذا عندكم فرام اليد بيكون وايد اسهل، بس مثل ما قلت لكم حاسبوا انه لا يطشر عليكم. عقب ما طحنا البامكن سوب رجعناها على النار على نار متوسطه. بدت رغوه تتكون عندنا فوق على الشوربه، ما علينا الا ننظفها. نقدر نخليها، بس اذا نظفناها هاي ريفاينمنت حق الطبخه، يعني قاعد ننظفها عشان تطلع تلمع واحلى، بيكون اللون البرتقالي بيكون فيها اوضح. اخذوا راحتكم فيها وانتم تشيلون الرغوه. نفس الشيء حتى في المشروم، عقب شوي بعد بنطحنها وبنسوي نفس العمليه عليها. الحين الله يسلمكم عقب ما نظفنا وجه الشوربه تشوفون لونها شلون زاهي وبرتقالي يشرح القلب. اول شيء بنسوي بنبتدي نبهر. باخذ ملح، برش لي شويه ملح، باخذ لي جوز الطيب، تعرفوني انا وجوز الطيب، احب جوز الطيب، وبحط لي شويه دارسين فيها، كلش كميه بسيطه. الدارسين مع البامكن وايد حلو، لان كنا نسوي البامكن باي قبل، فالبامكن باي فيها دارسين، فيها زنجبيل، فيها اشياء، فقلت ليش ما نضيفها على شوربه البامكن، بتطلع لنا طعم الحلافي وبتعادل لنا اياه. ما علينا الحين الا نذوق الوصفه. وايد حلوه، طعمها لذيذ عجيب. الحين ما علي الا اخليها تطبخ للكثافه اللي انا ابيها. انتم شنو تحبونها ثقيله؟ طبخوها زود. تحبونها خفيفه تقدرون حتى توقفون هني وتكون الشوربه جاهزه لكم. عقب نص ساعه خلاص الماي حق شوربه المشروم نزل نفس المستوى تقريبا، الحين فوق النص بشوي.
المشروم بدا يطلع لون، بتشوفون ان لونه صاير مايل الى البني. بشيل كمية من المشروم. هذه العملية انا قبل لا اطحن الشوربة ابغى اشيلها، عشان وقت اللي اطحن يبقى لي شوي مشروم اقدر ارد ارجعه في الصحن واقدر اكله. تقدرون تطحنونه كامل، تقدرون تخلونه مثل ما هو كامل، هاي شيء راجع لكم وانتم على البريفرنس شنو تحبون طريقة المشروم سوب. ناس يحبون يطحنونها كلش ناعمة، وناس يحبونها نص نص. انا احب اطحنها ناعم، وعندي اجزاء منها كاملة موجودة فيها برجعها مرة ثانية في الصحن. مثل ما تشوفون الحين طحنا المشروم سوب وطلع لونها المميز اللي معروف فيه المشروم، وانا الحين بس علي برد ارجع المشروم اللي شلته، عشان وقت التقديم بيطلع لي قطع فيه كبار. ونفس الشيء ببتدي ابهر المشروم، بحط فيه شوية ملح، بحط فيه فلفل اسود، وهذه بهارها، ما نحتاج اي شيء ثاني لها، لان بعدين اذا انتم تبون تحطون ليمون تقدرون تاخذون راحتكم فيه. بخلط البهارات وبخليها تطبخ على النار شوي للكثافه اللي انا احتاجها. بتاكد نفس الشيء بعد بنظف وجهها عشان اي شيء رغوه تطلع لي وعشان تتصفى عندي. الحين مثل ما هي خلصت هاي شوربه مشروم كامله، والكامل الله سبحانه وتعالى. ما علينا الا بعد خياري على كيفكم ان تبون تحطون لها كريم ولا لا. مثل ما هي شوربه مشروم، اذا حطينا لها كريم بتصير كريم اوف مشروم سوب. انا احب احط شويه كريمه على وجه في الشوربه المشروم عشان بس تفتح لي اياها. من احط الكريمه بتشوفونها ان لونها يفتح، وبخليها على النار وقت اللي بقدمها حق ضيوفنا. وشنو التماسك اللي انا احبه حق الشوربة المشروم، تحبها خفيفة خلها مثل ما هي، تحبها تصير ثقيلة خلها شوي بعد تطبخ. وهذه وصفتين مثل ما طلبتوهم، واحنا تحت امركم. بس احنا بنطلبكم طلب بسيط، انك تحطون لنا لايك وشير وسبسكرايب على قناتنا عشان احنا نواصل في هذه العمل وياكم. هذه قناتنا اللي على اليوتيوب، وانتم اذا قاعد تشاهدونا على الانستغرام لا تنسون تحطون كومنتس تحت، ونشوفكم في حلقة جاية.